لقد اختلط علي الطريق وفرغ مني الماء. ستهلك هذه الحيوانات المسكينة من الظمأ. انتظر، ابقى هادئا، إنه هدهد. يا فرج الله، الهدهد طير ذكي يعرف كيف يستدل على الماء حتى في باطن الأرض. لقد وضع منقاره في هذا المكان. حمدا لله. تعال يا صديقي واشرب، أنت مكتشف هذا البئر. تفضل. ما أجمل هذا الريش على رأسك، كأنه تاج لملك من ملوك الطير. تذكرني بجدك العظيم هدهد سليمان عليه السلام. ألا تعرف قصته؟ سأحكيها لك. في قديم الزمان عاش نبي عظيم، آتاه الله من الملك ما لا ينبغي لأحد من بعده. هو سيدنا سليمان عليه السلام. سخر الله له الريح تجري بأمره، والجن يعملون له في البناء والغرس. وكان له جيش عظيم يضم الإنس والجن والطير والوحوش المفترسة. وكان للهدهد الصغير مكانة رفيعة في جيش سليمان الحكيم. كان هو عين الملك سليمان على كل من في الأرض من كائنات. صباح الخير يا سيدي مرهالة، سأعد لك مشروبك الخاص. انتظر يا عصفور، من نقل أوراق الشجر من مكانها؟ كنت أرتبها وأعدتها كما كانت. خطأ، الورقة الصفراء الذابلة كانت هي الثانية من أعلى. انظر، تغير مكانها. معذرة يا سيدي، كيف لاحظت ذلك؟ أيها المسكين عصفور، إن وظيفتنا هنا هي أن نلاحظ كل شيء. لقد اختارني الملك سليمان الحكيم من بين 10,000 هدهد بعد اختبارات صعبة. سمعت بذلك يا سيدي القائد، كنت أنت الأسرع في الطيران والأدق نظرا والأفصح لسانا. نسيت أهم شيء، القدرة على الصمت والإنصات الجيد. هيا، لا تعطلني. هيدان عزيزتي، كيف حالك؟ مرهالة، أين كنت؟ ولماذا تأخرت؟ هيدان، أنا فقط من يستجوب الطيور ويسألهم أين كانوا ولماذا. هل هذه طريقة تكلم بها زوجتك في المستقبل؟ أم أنك نسيت حبنا؟ أنا لا أنسى شيئا مهما قلت أهميته، فما بالك بأهم شيء في حياتي؟ إن حبي لك يدفعني للنجاح في العمل. أنت دائما تتحدث عن العمل. لو كنت تعطيني نصف الوقت الذي تعطيه لعملك لكنت أسعد هدهد في الدنيا. هذا عكس ما قاله لي سيدي سليمان. ماذا قال لك؟ لو كنت تعطي لعملك نصف عبقريتك في اللهو لصار لك شأن عظيم.
هل تتم التدريبات على الوجه الأمثل؟ هذا أمر يحدده فقط سيدي سليمان الحكيم. أنت عينه التي ترى وأذنه التي تسمع، ولكني لست لسانه الذي ينطق به. لي أن أسألك سؤالا أيها القائد مرهالة، لماذا لم تتزوج حتى الآن؟ أرجو أن تعتني بشؤونك الخاصة. ماذا أغضبك؟ لم أغضب، إن زواجي مسألة شخصية. هل تحب أن أسألك لماذا تزوجت أو لماذا لم تستحم؟ سيدي مرهالة، سيدي مرهالة، ماذا بك يا عصفور؟ النبي الملك سليمان الحكيم سأل عنك الآن. ماذا قال لك بالضبط؟ سألني أين الهدهد، أريد رؤيته في الخيال. وصل الهدهد إلى قصر نبي الله سليمان عليه السلام. السلام على النبي الملك سليمان الحكيم. قال سليمان باسما: السلام على الهدهد الذي يعشق اللعب أكثر مما يعشق عمله. لك الحق أن تزهو بجمال خلقتك، ولكن أين عملك أيها الطائر؟ إنني أعمل يا سيدي وأقدم التقارير بانتظام. قال سليمان وقد زالت ابتسامته: أنت لا تفهمني. لماذا تتصور أن عملك يقتصر على كتابة التقارير؟ كنت أظنك راضيا عني يا سيدي. قال سليمان للهدهد: لا أريد أشياء أعرفها مسبقا. أريدك يا مرهالة أن تنظر إلى بعيد، أن تحيط بما لا أحيط به علما. اكتشف شيئا عظيما تستحق أن يذكرك التاريخ به. ثم انصرف عنه قائلا: حان وقت خلوتي وصلاتي. السلام على النبي الملك سليمان الحكيم. ما الذي يعنيه سيدي بالنظر إلى بعيد؟ وكيف أعلم أنا الهدهد ما لم يصل إلى علم سليمان الحكيم؟ أنت بالتأكيد تفكر في زواجنا؟ هيدان، أرجوك، أنا الآن مشغول. أنت دائما مشغول، إما ذاهب إلى سليمان وإما قادم من عنده، أو في اجتماعات أو في رحلة سفر. لقد سئمت هذه الحياة. سفر؟ نعم، كيف لم أفكر في هذا؟ إنها فكرة عبقرية. سأسافر الآن. أشكرك يا عزيزتي. مرحبا. هل تعجبك أسوار سبأ؟ جميلة، جميلة جدا. هل أنت غريب؟ نعم، سائح أنا في أرض الله. أليست الأرض ملكا لله؟ الأرض هنا ملك للشمس. اسمي هدهدة، وأنت؟ أعيدي ما قلتيه. اسمي هدهدة، وأنت؟ لا يهم، أقصد اسمي عصفور. اسم غريب لهدهد. الدنيا مليئة بالعجائب يا هدهدة، ولكني لا أفهم كيف تكون الأرض ملكا للشمس؟ الناس هنا يسجدون للشمس. يسجدون للشمس؟ نعم. ما رأيك أن أدعوك إلى الطعام ثم أصطحبك في جولة بالمدينة؟ هيا اتبعني يا عصفور. هذا قصر الملكة بلقيس، أجمل ما في مدينة سبأ. أريد رؤية عرش الملكة بلقيس. هذا صعب،
الحراسة شديدة في هذا المكان. لن ندخل من الباب. النوافذ أيضا مغلقة، ولكني أعرف فتحات تهوية في أعلى قباب القصر، يمكننا أن نتسلل منها. هيا بنا. هنا غرفة نوم الملكة بلقيس. جميلة، ولكن أين قاعة العرش؟ اتبعني. هذا هو العرش. هل هذا معقول؟ تقضي الليل كله في مشاهدة العرش؟ كنت أريد أن أحفظ تفاصيله في ذهني. من يدري، غالبا لن أرى مثل هذه الأعجوبة مرة أخرى. ولماذا لا تعيش هنا؟ أنا معتاد على السفر والترحال. يجب أن تستقر يا عصفور. نعم، كنت أحب أن أستقر في هذه المدينة، ولكن ماذا؟ هذه المدينة تبدو مليئة بالحراس. إنهم فقط 100 حارس حول معبد الشمس وقصر الملكة. والجيش، صوت نعال الجنود أكثر شيء يزعجني أثناء النوم. الجيش هنا يتدرب في النهار فقط. وصناع التماثيل يدقون بمطارقهم في أذني. ليس صحيحا، التماثيل فقط في معبد الشمس. أتأكد بنفسي وأرى بعيني. أنا رأيته بعيني يا عصفور وهو يطير ناحية الجنوب. الجنوب عند بلاد اليمن. ماذا يفعل سيدي هناك؟ لست أدري. والعمل، إن النبي الملك سليمان عليه السلام في طريقه لتفقد الجيش. كيف إذن أبرر له غياب القائد مرهالة؟ تسألني أنا؟ ما هذا الصوت؟ سيدي سليمان يقترب، سأنصرف الآن. النبي الملك سليمان عليه السلام. دخل النبي الكريم ونظر إلى جنوده من الإنس والجن والسحاب والريح، ثم تفقد الطير، وبنظرة واحدة اكتشف غياب الهدهد فقال: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين؟ لعله يا سيدي النبي الملك يقوم بعمل ما. أي عمل هذا دون علم القائد الأعلى؟ إنه غائب عن الاجتماع. وغائب دون عذر، لقد ألحق العار بمعشر الطيور. ربما أخره عن الحضور. تصفيف الريش على رأسه. صمتا! وتفقد الطير فقال: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين؟ لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. صدق الله العظيم. أحس النبي سليمان عليه السلام بالغضب من غياب الهدهد، وهو أحد قادة الجيش، قد يشيع الفوضى بين الجنود، فقال بحسم: سأعذبه عذابا شديدا أو سأذبحه، ولن أعفو عنه إلا إذا جاءني بعذر مقبول. كان الهدهد في موقف خطير، فهو في أرض غريبة أهلها من الكفار الذين يعبدون الشمس، وبالتأكيد سيفتكون به إذا عرفوا أنه جاسوس. ومن الناحية الأخرى قائده وسيده توعد بذبحه. سنعسكر هنا الليلة، وغدا إن شاء الله أكمل لك ما كان من قصة هدهد سليمان عليه السلام.